روح ليالك لا يكضونك ويحبسونك. نعم. قال روح ليالك بعد لا تنجدين. المن رحت نشدتي وقال لي روحي لاهلك لا تنجدين؟ اللباسه مال الفدائيين بالناصريه قبال البهو. قلت لهم انتم ذابحين ابني؟ اي قلت لهم اريد، قال هذا خاين وخاين الوطن مالي، لازم حقه مو بس الكلاب نذبه حتى الحرقة. وما عثرتوا على الجثة مالته مطلقا؟ لا، من راح صدام احنا لقينا جثة يم البرويجح. يمن؟ يم البرويجح بالطار. بالطار؟ اي. لقيتوا الجثة مالته؟ اي. مدفون يعني؟ اي، بالهول بهدومه. وشنو كان راسه وياه لو مقطوع؟ لا، راسه وياه مقطوع. مو بس هو. ها. ويا محمد المهندس. اي. من اهل الشطره. اي. وياه ولد اسمه عبد الحسن. ايه. وبعد 5 ايام ما ادري 6 ايام ذبحوا الولد الثاني اسمه حسين، حسين الشريف ماجدي من المواجد. وهسه القرص موجود هو. هذا القرص شنو يقول؟ شنو بيه؟ ذابحينهم، ذبحوهم. ذبحوهم؟ اي، موجود هسه عندكم بالقرص، نفس خذوه. تعال بابا اعرض القرص الموجود. ورا هذا كلها تسوي. افتح الصوت بابا. اولا المجرم عبد الحسن طارق المصباح، ثانيا المجرم احسان علي حسين، ثالثا المجرم محمد طه صبحي. وفي الختام هذا تجاوز لكل من يقول الوطن او يكون مبادئ واهداف العمل الابتدائي. والله اكبر. أجد يقطع لسانه أول مرة؟ ثلاثتهم. غمض عيونه، غمضه غمضه غمض. اي قزز هذا المنظر ابد. هسه شفته، هسه شفته. كافي بابا، كافي، قف طفي، كافي كافي كافي، طفي. بشرفكم انتم كنتوا قيادات النظام، بشرفكم هذا المنظر اللي يسويه تعتبرونه بشر؟ تسمون انفسكم كنتوا تدينون بدين؟ تعتبرون كل من عمل بالمنظومة السياسية ومنظومة المجرم اللي الله اقتص ويقتص من كل واحد. لاحظتوا انتم قسما عظما، قسما عظما، وبالحق وبالقانون. بس لكل مسؤول بالدولة لما سمع بهذا الخبر أنه قطعت رؤوس بهذه الطريقة، أكو إنسان يدين بدين يرتضي العمل بهيك نظام؟ أكو إنسان عنده غيرة، غيرة بس غيرة. هذا لو كان قاتل أبي، لو كان قاتل أبويا هنا هسه يوقفوه، ممكن أحد أن يعمل بهذا العمل؟ ممكن الإنسان يدين بدين ويعتبر نفسه عربي وأصيل وعنده غيرة وعنده شرف وعنده أخلاق، يرتضي العمل بهيك نظام وبهيك سياسة وبهيك دولة؟ جاوبوا، جاوبوا. لا خي يجاوبون، خي يجاوبون، خلي يحجون. تقول أنا ما سمعت، تقول ما عندي علم، تقول ما عندي خبر، تقول يلا خلي واحد يقول ما عندي خبر، خلي واحد يقول ما عندي علم. كنا نسمع أن ما يسمونه بفداء المجرمين، المجرم ابن المجرم، كنا نسمع لديه جهاز ويقطع الرؤوس، لكن لم نرى، ما شفناه بعيننا. ما كنت تعرف، مو؟ هم ما كنت تعرف. وهنا يغمض عيونه يقمع. بابا بعد بيه الخرز؟ اعرف بس جدي هاي المرحلة مالت الروس. ايه. صور يوقفها. وقفها وقفها. هذا منو هذا اللي وقفت الكاميرا عليه؟ رجع. منو هذا؟ انت؟ والورا وينه؟ رجعها رجعها بابا. للنشر. رجعها بس لل هاي اي هاي خليها. ايه خلي. هذا منو هذا؟ انت هذا؟ انت شنو كنت تشتغل؟ انت من ضمن الفدائيين؟ نعم أستاذ. انت هم قطعت راس؟ لا لا استاذ. ها؟ لا، هذا القرص واضح هسه استاذ. امامك القرص واضح استاذ. ايه ومن يقول ما كنت لابس؟ لا يستحيل استاذ، موجودين، باوع لهم واسال المشتكيه تعرفنا يمكن زين استاذ اذا انا مشترك. ابو تفلات. بس هاي الهوسه، هاي انت اللي تهوس. هاي استاذ، نعم هاي انا. عافية، اقعد عافية. هذا اللي ورا منو؟ وين عون؟ هذا انت؟ ما موجود استاذ، انا وين استاذ؟ استاذ انا ما موجود استاذ. اثبت المحكمة استاذ. لا دقيقة اسكت، لا هذا، لا اسكت، لا هذا مو انت؟ هذا مو انت؟ انت هم كنت فدائي صدام؟ استاذ انا بالشباب واوضح للمحكمة استاذ. يعني انت مو فدائي صدام؟ نعم استاذ. هذا من تستمع المحكمة الاقوال جاوب.